FM، الكلمة ليك. المشكل الاساسي اللي ما نحبوش نحكيو فيه، ديمقراطية تقدمية. المشكل الاساسي اللي ما نحبوش نحكيو فيه، اللي احنا في المأزق السياسي التاريخي الاخلاقي هذا اللي نعيشوا فيه في جرة نداء تونس. 2015 نداء تونس ترشق dans tous les sens. On était obligé d'aller créer un nouveau groupe parlementaire pour ramener les gens اللي خرجوا من نداء تونس. توا راهو في الجبهة التقدمية الجديدة la plupart كانوا في نداء تونس. في عوض نداء تونس يرجع ويلم الشمل، مشى لحركة النهضه. تي شنو هذا؟ تي شنو هذا؟ تي انقلب علينا نداء تونس، انقلب على العائلة التقدميه. توا سي سفيان توبال يعطي في معناتها نداء تونس انقلب على القوى الديمقراطية في تونس. طبعا ما عادش فيه كلام، ما عادش فيه كلام، تحمل مسؤوليتي، ما عادش فيه كلام. تحويل وجهه، شد ثنيه النهضه، مش تحويل وجهه برك، اغتصاب. هذا اسمه اغتصاب للناخبين اللي صوتوا للبيجي ونداء تونس كعائله تقدميه. Cap FM، الكلمة ليك.